السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم قناة الربح من الإنترنت في فيديو جديد إن شاء الله بحول الله. كما أسلفنا الذكر، دونك في هذا الفيديو كما قلنا لكم غادي نعطيكم اون سيليكسيون دادريس يوتيل باش تفوسوا على لي زارشيف نتاع البيرسونيل ميليتير، يعني كاع الإنسان اللي كان عنده لونساتر نتاعه ان اكس ميليتير ولا ان اونسيان كومباتون في الجيش الفرنسي بوندون la période coloniale. نعطي une sélection très utile نتاع les adresses باش يحوس على لي بابي تاع الارشيف نتاع لونساتر تاعه. دونك كيما قلت لكم هاد لي زادريس بوف كونتينير في لي بابراس تاعهم ولا هذا في هاد لي زادريس vous pouvez avoir ولا vous pouvez obtenir ولا trouver des éventuelles traces نتاع naturalisation ولا des preuves de naturalisation عند les ancêtres نتاعكم. دونك بدون إطالة غادي on va faire défiler هاد les adresses، يعني هما des adresses très intéressantes. دونك نبداو ministère des armées، secrétariat général pour l'administration, direction du patrimoine, de la mémoire et des archives, DPMA, 60 boulevard du Général Martial, Vadin, CS 21623 75509 Paris CEDEX 15. هذه الأولى. Service historique de la Défense, centre historique des archives, Château de Vincennes avenue de Paris 94 306 Vincennes. هذه كيف SHD سيرفيس هيستوريك دو لا ديفونس بريست، خاطر هذه سيرفيس هيستوريك دو لا ديفونس كاين لو سونتر وكاين سونتر ديبارتمونتو. دونك هادو بريست 4 روي كوموندون مالبرغ 29000 بريست، هذا سيرفيس ديبارتمونتال تاع لي زارشيف. كاين شيربورغ، هاي لادريس تاعه. كاين لوريون، روشفور، تولون، هادو دي سيرفيس هيستوريك ديبارتمونتو. دونك عاود كاين دي زارشيف دي فيكتيم دي كونفلي كونتمبوران، سونتر دي زارشيف دو بيرسونيل ميليتير، وكاين سونتر دي زارشيف دو لارممون دو بيرسونيل. هاد لادريس نتاع غادي نخليلكم رابط من تحت فيه كاع لي زادريس. Autre service كاين bureau des anciens de la Légion étrangère BAL, commandement de la Légion étrangère quartier Vienno, code postal 21355 13784. Auban CEDEX كاين service des pensions des armées، هذا très important سقساونا ليه بزاف. هذا 5 place de Verdun 17016 à La Rochelle CEDEX. Bureau des archives et des réservés de l'armée de l'air Dijon. J'ai établissement national des invalides، les invalides تنسقساونا ليه بزاف. J'ai centre de pension Ibis rue Pierre Loté, boîte postale 240 22505 pays Paimpol CEDEX. dépôt central des archives de la justice militaire، هذا تاني اللي تري امبورطون. هادو كاع دوك ندير لكم عليهم دي فيديو سبيسيال نيشان ونحكي لكم واش فيهم واش ما فيهمش. غير ما تقلقوش، كلشي غادي يجي بوقتها. ندير دي فيديو بزاف نديرهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديكورتيك لكم كاع هاد لي زادريس ونعطيكم تاني لي موديل دو لاتر اش ديروا فيهم وكاع. بيرو ماريتيم دي ماتريكول ميليتير بيان سور. Service des archives médicales et hospitalières des armées, rue des Châteauroux. Établissement d'impression, diffusion et d'archives et commissariat des armées. وكاين musée du service de la santé des armées au Val-de-Grâce. Yo, ça vous dit quelque chose à Val-de-Grâce?
les Algériens كاع يعرفوها Val de Grâce. Donc autre coordonnée utile en France. هذه لانيوال دوك نحكو عليها. هذه لانيوال غون شانسيلري، هذه حكيت لكم عليها في فيديو سابق. لا غون شانسيلري دو لا ليجون دونور بريميري سولفيرينو، عطيتكم ميم لي زيميل تاعها وكاع. ميزي et archives historiques des douanes, premier quai de la Bourse, 33 000 Bordeaux, service central de la patrie SCR, 54 place 4 du 14 juillet, 47 000 agents. Même à l'étranger, niveau international, comité international de la Croix-Rouge, 19 avenue. دوك ندير لكم عليهم هادو كاع، نحكي لكم بالديتاي كل ادريس شافيها بلا ديتاي، النماذج نتاع الرسائل نتاعهم. دونك فو جوست نوتي، ولا نعطيكم الرابط دخلوا شوفوا هاد، شوفوا لي نوت، ولا شوفوا هاد ونوتيو هاد لي زادريس، وسهل الحال. بعد سيرفيس انترناسيونال دو لا ريشيرش، كاين سيرفيس انترناسيونال دو لا ريشيرش، هذا تاني الى تري امبورطون. ارشيف سكريت فاتيكان، هذا فيه ميم لي دوكري هذا تاع الفاتيكان، دوكري دو ناتوراليزاسيون. ارشيف ميليتير دي زارمي بروسيان، حدا فيه من هذه حتى الالمونت. دونك هادو شوفوا شحال لي زادريس خوتي، تقولوا ما شاء الله فينا. نعطيكم انا مكان، نعطيكم معلومات حصريه وغراتوي، وغير خويا الله يسهل عليكم، ندعو لنا برحمه الوالدين والتوفيق، وعاونونا في البارطاج وكاع ما كانش مشكل، كاع نعاونو خوتي. بو لي سولدا بليسي هادي اون المون كان بوخ لاغر und vers Gundgrash Shiv what's trash. Son allemand c'est normal شوية داتش دينستل تل. المهم هذا نتاع بور لي سولدا بليسي. دونك هادو هما لي زادريس، هادو اللي قد ينوطيهم ينوطيهم، محبش لي فيديو ينوطيهم، اللي ما قدش نخليكم الرابط كيما مداري. وهاد نعاود غادي نزيدكم غير في نفس السياق، غادي نزيدكم كاع لي ديتاي نتاع شاك ادريس، ونعطيكم لو موديل دو لاتر دو شاك ادريس، ونورينتيكم ا شاك ادريس شافيها واش ما فيهاش، بور نو با باش ما تبقاوش غير تباتو هكاك. دونك بلا ما نوصيكم بزاف خوتي، تهلاو شير بارطاج لايك ابوني، دي باينه هادي لاباج فيسبوك تاني راكو الناس بديت نرد البارح، بديت نرد على لي كاسيون كاع، ما تقلقوش دوك نرد عليكم. الاخرين اللي مازال ما ردتش عليهم خاطر كاين بزاف لي ميساج، ان شاء الله نرد على خوتي كاع. ولا عندها اي استفسار نيزيتي با ام ديكريغ في الديسكريبسيون سو لا فيديو. و اذا ما درتش فيديو اخر عشيه ان شاء الله غدوه نزيد ندير لكم فيديو، نبدا نديكورتيكي شاك ادريس اللي واش تصلح. وهذا ما عندي في الادريس تاع اليوم، وكاين بزاف المواضيع غادي نزيد نحكي لكم عليهم، وسي مواضيع تري انتريسون تهمكم بزاف. دونك ما بقى لي الا نتمنى لكم خوتي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى الملتقى في فيديو قادم إن شاء الله بحول الله.